تشهيتي البيتزا وما فيك ما يعجن، فهذه بيتزا سائلة. حضريها في آخر لحظة وفرحي بها وليداتك. دغيا دغيا كتوجد العجين ديالها كيجي ناجح، سهلة مهلة وكتجي لذيذة ما تشبعوش منها. تابعوا معايا الفيديو للأخير، وإلا عجبكم ما تنسونيش من لايكاتكم وبارطاج للفيديو. إذا على بركة الله نبداو في المكونات. عندي 3 ديال الكيسان ديال الماء يكون دافي. إلا كان الجو بارد ديروا الماء يكون دافي. عندي معلقة كبيرة ديال الخميرة ديال الدار على حسب الجو. عندي بيضة واحدة. عندي القليل من الزعتر غادي نحكو بين يديا. ضروري البيتزا كتبغي الزعتر. عندي نص معلقة صغيرة ديال الثوم بودرة. عندي معلقة صغيرة مع مرش ديال الملح على حسب الذوق. وعندي تقريبا ربع كأس ديال زيت الزيتون. الا كان زيت الزيتون متوفر كان احسن، ما كانش كديروا زيت المائده. عندي كذلك ساشي ديال خميره الحلويات. وعندي معلقه صغيره ديال سكر سنيده، اي سكر حبيبات. غنخلطوا المكونات جيدا مع بعضياتها حتى كتدخل ديك البيضاء ودوك العناصر مزيان. من بعد غادي نضيف الدقيق تدريجيا، الدقيق ديال الفورص. ضفت هنايا الكاس الاول، غادي نخلط وغادي نضيف الكاس الثاني، كذلك الكاس الثالث والكاس الرابع. الكاس الرابع خليته على جنب، وغادي نخلط حتى كنتحصل على القوام اللي بغيت. القوام ديال هاد العجينه السائل اولا هاد البيتزا السائله كيكون قوامها ثقيل شويه على الكيك وثقيل على البغرير. هنايا ضفت الكاس الرابع. من بعد غادي يبان ليا الخليط مازال خاصو الدقيق، فغادي نضيف في الاخير نصف كاس. يعني في المجموع ديال هاد العجينه دخلت فيها 4 ديال الكيسان ونص. كيف ما كتشوفوا ضفت نص كاس. وهاد العجينه راه عطيتها لكم يعني اقتصاديه غير بالماء فقط. الا بغيتوا تعجنوها بالحليب فممكن، كذلك الا بغيتوا تضيفوا الحليب بودره ممكن. وانا راه كثرت شويه العجين. الا عندكم الطواغير صغيره فبامكانكم تنقصوا من الكميه ديال السوائل باش كتحصلوا على عجينه قليله. هذا هو القوام ديالها، كتكون هكا خاتره نوعا ما. صافي غندفي انا الفران. الجو بارد فكانت في الاثناء الشتا كتصاوب والجو بارد، فدفيت الفران غير شويه دفيته ودخلت ليه العجينه ودزت مباشره كنصايب الحشوه. يعني هاد البيتزا السائله ما خداتش معايا وقت اللي كتير. في مقلاه درت زيت المائده. غادي نضيف ليه الدجاج اللي قطعته بهذا الشكل، هذا شرائح بهذا الشكل باش ما يجيش الفيديو طويل. فانا قطعت الدجاج، قطعت كذلك الفلافل وقطعت البصل على نار تكون هكا مجهده باش داك الدجاج ما يطلقش لينا الماء. هنايا عندي فلفله حمراء وخضراء قطعتهم هكا، ضفت ليهم البصله حتى هي قطعتها بهذا الشكل هذا. تقدروا تضيفوا الفلفله الصفراء حتى هي الا متوفره. ضفت الملحه، الابزار، سكينجبير اي الزنجبيل. وغادي نضيف كذلك معلقه صغيره مع مرش ديال توابل الدجاج اولا توابل الشاورما. صافي وغادي نخلط المكونات. ما غاديش نخلي هادشي يطيب بزاف، يعني غير يدخلوا الطياب. صافي راه غادي يكمل الطياب ديالو في الفران. هنا العجينه ديالتي بعد ما اختمرات، راه دغيا اختمرات في الفران حيتاش دفيتو كيف ما قلت لكم. ما خداتش معايا وقت اللي كتير. وجبت اللاطه ديالتي فرشت ليها ورق الطبخ. غنحاول ندهن واحد الدهنه خفيفه بالزيت لتفادي الالتصاق. بعض المرات كنخرجوا فيه كيلصق. صافي وغادي نخوي العجينه ديالتي كامله. تقدروا تقسموا هذا الخليط على جوج، لان هذا الخليط هاد العجينه جاتني شويه غليظه. المهم الا كنتو كتبغيوها غليظه راه غتجيكم هي هذيك. بالنسبه لي انا جاتني شويه غليظه. دابا تشوفوا معايا في اخر الفيديو انا كنفضلها تكون هكا رقيقه. صافي غادي نسرح الخليط ديالي بهذا الشكل هذا. والفران في هذا الاثناء راني سخنته.
وغادي ندخل هاد الباط الطيب. جانبا عندي هنايا الزيتون مقطع كحل والزيتون مقطع الخضر، وعندي الصلصه ديال الطماطم جاهزه. هنا من بعد ما طابت ليا الباط نشفات، ما غاديش نحمروها من الفوق، غير كنشوفوها طابت من التحت. صافي كنخرجوها وكنعمروها. ندهنتها بصلصه جاهزه، الا عندكم صلصه منزليه مصايبينها فديروها. صافي وغادي نضيف الحشوه اللي شاركت معكم. اسهل حشوه تقدروا ديروا الطون بلاصه الدجاج اولا الكفته، يعني اللي كتفضلوا. صافي غنوزع الحشوه ديالتي كامله على الوجه ديال العجين اولا ديال البيتزا. الا وصلتوا لهنا ومازال ما درتوا داك اللايك فغير هبطوا ديروه، ما خاسرين والو. شجعوا اختكم، لايك فقط للتشجيع. وشكرا شكرا بزاف بزاف على حسن المتابعه ديالكم. صافي هنا ضفت الزيتون الكحل والزيتون الخضر، وغادي نضيف الفرماج. انا متوفر ليا غير هذا الفرماج ديال الموتزاريلا، وانتم ضيفوا اي فرماج كتفضلوا واي فرماج كيعجبكم. غادي ندير عليها من الفوق الذره اي المايس غير باش نهرس داك اللون، وغندخلها تحمر، يعني غير يذوب داك الفرماج. غادي نديرها غير من يعني العافيه كتكون فوق منها، غير يذوب داك الفرماج، لان المكونات العجينه طايبه والحشوه طايبه كلشي طايب. وغادي نرش عليها هنا في هذه الاثناء، ملي تخرجوها ديريكت رشوها اولا رشوها بالزعتر ملي تبغيو تدخلوها. انا راه نسيت، ما غادي نرشوها حتى الاخر. هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى وصفه اليوم تعجبكم. اي اقتراح اي وصفه مرحبا على الراس والعين. كنعطيكم دائما وصفات سهلين واقتصاديين وفي المتناول، فانتم ما تبخلوش عليا بداك اللايك والتشجيع ديالكم، وشاركوا الفيديو مع الاهل والاصدقاء وعلى مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده على الجميع. هذا هو الشكل ديالها كيف ما قلت لكم. جاتني شويه غليظه، الا كتفضلوها هكا فحتى نتوما جربوها بهذا الشكل هذا، اولا نقصوا من العجين كيف ما قلت لكم، نقصوا من المكونات ديال السوائل. صراحه كتجي لذيذه، والدراري هكا كيف ما كتعرفوا كيحماقوا على البيتزا، فهذه بعدا كدغيا كتوجد وقع ديال الغراض. ومع هذا البرد كنبغيو هكا عشيوه كتكون هكا خفا زربا. شاركت معكم فطائر في المقلاة، جوج ديال الوصفات صراحه كيستحقوا انكم تجربوهم. رجعوا القناه غادي تلقاو وصفات اللي سهلين وفي المتناول. غنخلي لكم الصور ديالهم اخر الفيديو. شوفوا معايا البيتزا كيفاش كتجي، راه ما كتجيش لا معجنه ولا مدقسه، راه كتجي خفيفه، يعني الفيديو راه شارح نفسه. وكتجي ديك الحشوه ديال الدجاج لذيذه، كيجي داك الدجاج لذيذ. كنتمنى تجربوها وتعجبكم وتحتفظوا بالوصفه. الى هنا كنضرب لكم موعد الوصفات جداد بحول الله. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.